السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير مع سيدنا رمضان؟ كي داير مع السهير ديالو؟ اي والله يتقبل الجميع الصيام والقيام ان شاء الله يا ربي والصلاه. اليوم جيتكم نشارك معكم بسطيله ديالي، والله العظيم تقطعت كلشي وانا نتفكر، قلت علاش ما نصورش انا بسطيله ديالي. هنا تادانت وكنشوفوا راني دايرة هنايا العطريه ودايره البصله ودايره الدجاج. انا كنخدم غير بالصدر ديال الدجاج، ها هو الصدر ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج ولا la dinde، نتوما اللي بغيتو. هنايا دايرة انا كيلو ونص ديال الصدر ديال الدجاج، ودايره 2 كيلو ديال البصله، ودايره هنايا عندي الخرقوم 2 معالق صغار و2 معالق صغار ديال سكينجبير بودر، وعندي معلقه صغيرة ديال الابزار. البسطيله ما كتبغيش الابزار بزاف، كتجيب la sauce كحلة وخلاص. عندي المعدنوس، من بعد غادي نزيد هذا بشوية ديال الزعفران شعره، اللي عنده اللي ما عندوش على حساب كيفاش، اللي عنده في الدار ولا ما عندوش، ولكن راه هو بصراحة كيجي زوين في الماكله، خصوصا في البسطيله. يلا على بركة الله نشارك معكم هاد البسيطلات، غنديرهم غير صغيورين. ندير شويش ديال الزعفران شعره، ها هو هذا. صافي، غادي ندير لها كاس ديال الزيت مخلط ما بين الزيت البلدية والزيت العادي، كاس اللي غندير لها كافي عليه. وعويدات ديال القرفه ها هما هادو، ضروري عويدات ديال القرفه فيها. ملي كنديرها على البوطه كنبقى كنقلي فيها، انا ما كنديرش فيها الماء حتى داك البصله كتطلق الماء. دابا فاش طلقت ليا الماء داك البصله مع الدجاج كنزيدها طريف ديال الزبده، صافي كنخليها دابا طيب 40 دقيقة كتكون طايبه. عندي هاد المعدنوس اللي غادي نزيدوهم فاش غيطيب لي داك الدجاج، عاد غنزيد هاد المعدنوس، كندير الخرب ديال المعدنوس، قبيطه ديال المعدنوس. عندي الزهر غادي نزيدو من بعد حتى غادي طيب، ونبغي نعلك داك الدغميره. عندي هنايا اللوز انا موجده، موجده قبل رمضان، موجده كمية كبيرة ديال اللوز طحناها مع السكر، ها هي دي، راه الكمية هنا عندي كبيرة خلاص. وهنا عندي 10 ديال البيضات، كيلو ونص ديال الدجاج مع 2 كيلو ديال البصله مع 10 ديال البيض. ها البيض اللي عندي دابا. الحين غادي ما غاديش نديرو دابا حتى غيطيب ليا الدجاج ونحيد الدجاج، وان شاء الله نتوما معايا انا غنوريكم. غنديرهم غير بسيطات صغيورين، الكبيرة ما كيقد عليها حد في هاد رمضان. غادي ندير عاوتاني شوية ديال الزهر، درت المعدنوس دابا غنزيد شوية ديال الزهر. سمحوا لي ما عنديش غادي يصورني، كنصور راسي براسي، سمحوا على التصوير وصافي. كندير شي ثلاثة ديال المعالق ديال الزهر، هذا هو. حتى غنحيد الدجاج عاد غندير هذا البيض، عاد ديك الساعة غادي ندغمرها. هايدي من بعد ما طاب لي داك الدجاج وحيدته، ها هو la sauce مقال اللي عندي، غادي نزيد عليه البيض مباشره، البيض. غتجمع لي داك la sauce ومن بعد نتوما معايا. من بعد ما تقلت لي داك البيض وداك البصيله غنزيد معلقه ديال القرفه، معلقه كبيرة. دابا راه طابت. دابا غير عويدات ديال القرفه كيبانو. المهم انا كنستعمل هاد الورقة هادي، عندنا هنا في الخليج كاينه غير هادي، الورقة الاخرى ما كايناش. الورقة ديال الفينو كتجي زوينة، كندير هاد الصغيرة هادي، دابا كاينه في المحلات كاع كلها. صافي على بركة الله. هاد الورقة قداش عندي هذا كنديرها فيه باش كتجيني القياس نيشان. هذه هي الزبدة، كنغسل فيها شوية الزبدة مع صغيرة. كيجيو حليل وين صغيورين احسن من داك الكبيرة، خصوصا دابا رمضان. رمضان كيحتاج داكشي صغيور، كل واحد كياكل على جهدو. كندير جوج وريقات معايا رقيقه. كيفاش كيجيو حليلوين صغيورين. جوج عضات فيهم هذه كاع على بالكثير ثلاثة. غير البسيطلات ديالنا كيجاو من بعد ما شكلتهم هادي مشكلهم بالقرفه وال glacé، وهادو مشكلاهم بالسكر glacé والعسل واللوز. هادي خلاص، هادي بغاوها ليا غير بالسكر glacé والقرفه. دوك القريفه خلاص واللوز زوقت فيهم الجناب.